يوم كانوا حاطين جوراسيك وورلد. جوراسيك وورلد لما عملوا كلونينج للديناصورز ورجعوهم هيك للحياة ومش عارف ايش. بتسمعوا انتم كيف انه في هياكل عظمية لقوها من مليونين سنة وعمرها مليونين سنة، انسان قديم هيكل عظمي من 200,000 سنة، هدول بيستخلصوا منهم الدي ان اي، ممكن ياخذوا منهم دي ان اي، بقايا دي ان اي، وبيعملوا عليها اكسبيرمنتس. اوكي؟ هلا بيعملوا عليها الشغلتين اللي راح نحكي عنهم هلا بهاي المحاضرة. هلا المشكلة انه الدي ان اي اللي بياخذوه من هذه الهياكل العظمية كميته جدا قليلة، يعني دوب يكفي انهم يعملوا عليه اكسبيرمنت، اكشلي ما بكفي كمان. فضروري انه يكون في طريقة اللي نعمل فيها امبليفيكيشن للدي ان اي، يعني نكثر احنا كمية الدي ان اي. تقريبا في منتصف الثمانينات 1985 زي هيك في هذا الساينتست مالس اخترع طريقة سماها polymerase chain reaction. خليك برا لو سمحت. polymerase chain reaction اللي هو ايش؟ it's a reaction and it is a chain reaction، بمعنى انه نفس الرياكشن بتكرر مرة مرتين وثلاث واربعة. الهدف انه احنا بنهاية الرياكشن هذا السايكلز هذه كلها بنكررها مرة واثنين وثلاث، انه يكون عندنا كمية ضخمة من الدي ان اي باستخدام البوليميريز. البوليميريز هو الانزيم اللي راح يعمل لي البوليمرايزيشن او راح يعمل لي الدي ان اي سينثيسيس، او هو اللي راح يعمل لي الدي ان اي امبليفيكيشن. هذا الساينتست بعد ما اخترع هذا الاختراع مليان واعتزل الساينس واشترى بيت على البيتش بكاليفورنيا وخلص، لانه اللي عنده هذا الجهاز شيء رهيب جدا، هو زي الكلونينج. اللهم انه هلا it takes about 2 hours and we're done. We have millions of copies of DNA instead of يعني opening up a plasmid ونحط فيها الانسرت اللي احنا بدنا نعمل له amplification وبعدين نراجع البكتيريا ونخلي البكتيريا لثاني يوم وبعدين نطلع البلازميد وبعدين نطلع الفراجمنت اللي احنا بدنا اياه. It takes time. هذا 2 hours we're done. And the idea انه انا بدي ادرس ريجن معين من الدي ان اي تبعي، انا ما بدي ادرس كل الجينوم، ريجن معين بس. هذا الريجن انا ممكن انه اعمل لها amplification. So I can take just this region with PCR, I can amplify it. Okay? بكون عندي millions of copies of such fragment. هلا الرياكشن ايش الكومبوننتس اللي فيه؟ فيه اول شيء الدي ان اي تمبليت. الدي ان اي اللي انا بدي اللي من خلاله او اللي فيه الريجن اللي انا بدي اعمل لها امبليفيكيشن، هاي واحد الدي ان اي تمبليت. اثنين انا بدي البوليميريز، بدي الانزيم اللي بيعمل لي الامبليفيكيشن. البوليميريز بده سبستريتس، والسبستريتس هم دي ار سي رايبونوكليوتايدز، دي ار سي اي، دي ار سي جي، دي ار سي سي، دي ار سي تي، هي نفس السبستريتس تبعهم. البوليميريز ما بيقدر انه يشتغل من حاله، لازم يكون عنده نقطة بداية. ايش هي نقطة البداية؟ البرايمر. احنا بهاي الحالة بنستخدم 2 primers. الاثنين بيكونوا surrounding the region that we want to amplify. اوكي؟ هلا طب ايش هو السايكل؟ هي عبارة عن 25 cycles، تقريبا 25 cycles. كل سايكل فيها 3 steps. الستيب الأولى لازم نعمل بابل، شيء. هاي البابل هي عبارة عن separation of the 2 DNA strands عن طريق الحرارة. نرفع درجة الحرارة ل 95، بيصير في separation لل 2 strands. بعدين ثاني ستيب بالسايكل هي بنسميها الانيلينج temperature. annealing temperature هي التمبرتشر اللي راح يجوا البرايمرز ويرتبطوا فيه يعملوا hybridization على الدي ان اي. annealing temperature درجة الحرارة تقريبا 55 بلس اند ماينس متغيرة. رقم 3 نرفع درجة الحرارة مرة ثانية ل 72 اللي هي the optimal temperature for the DNA polymerase.
وبعدين هاي السايكل الاولى، ونرجع مره ثانيه السايكل الثانيه نفس الشيء 95 بعدين ننزل ل 55 بعدين نطلع بصير في انيليك وبعدين نطلع على 72 صار عندي سينثيسيس. السايكل الثالثه نفس الشيء 95 55 72. يبقى اول ستيب هي denaturation separation of the two strands عن بعض using temperature. اثنين annealing temperature وهذه variable متغيره بتعتمد على البرايمر. البرايمر على اي درجه حراره ارتبط and so on. ثلاثه هي السينثيسيس او البوليمرايزيشن ستيب اللي هي على درجه حراره 72. طيب حكيت انا انه الانيلينج temperature is variable. تعتمد على ايش؟ تعتمد على قدره البرايمر انه يرتبط مع الدي ان اي يعمل هايبريدايزيشن. كويس؟ طيب حكينا عن الميلتنج temperature في اول محاضره اللي هي ايش؟ It is the temperature لما يكون half of the DNA double stranded و half single stranded. لما يكون عندي فلما نحكي على الميلتنج temperature تبعت البرايمر هي التمبرتشر اللي بكون فيها نص البرايمرز مرتبطين عاملين هايبريدايزيشن مع الدي ان اي ونصهم لا. لأن درجة حرارة عالية. فأنا بشوف ايش هي الميلتنج temperature تبعت البرايمر وبنزل 2 degrees below that. فمثلا الميلتنج temperature تبعت هذا البرايمر هي 57 بحكي انا بدي 55. هذه هي درجة الحرارة اللي البرايمر specifically بيعمل هايبريدايزيشن مع الدي ان اي. لو رفعت درجة الحرارة ما في بايندينج. لو نزلت درجة الحرارة هلا بنشوف ايش ممكن انه يصير. فهذه هي الستبس، هذه هي الكومبوننتس. راح يكون عندكم انيميشن فيديوز كثير على البي سي ار you can watch them. لكن basically looks something like this. Denaturation صار في separation of two strands. Annealing the primers ارتبطوا. بعدين extension او polymerization at 72 degrees صار في عندي synthesis. صار عندي two primers. السايكل اللي بعديها الاثنين صاروا 4. السايكل اللي بعديها الأربعة صاروا 8. اوكي. Same thing here, same idea. Okay? عندي نعمل denaturation بعدين primers bind بعدين بيصير في عندي synthesis لل and so on. اوكي. هذه الفكرة تبعت البي سي ار. هلا لما بديت اول مرة عملت انا بي سي ار كان يمكن 5 سنوات بعد ما هذا الزلمة اخترع المشين. كان الرياكشن لما نعمله ياخذ نبدا بعد الظهر نحطه بالجهاز نروح على بيوتنا ثاني يوم على الساعه 9 نطلع. خليك برا لو سمحت. ثاني يوم الساعه 9 بكون الرياكشن مخلص. هلا حاليا يعني نعمل 25 سايكلز. هلا حاليا الجهاز كان جهاز كبير، كان جهاز هيك يعني كبير. هلا الجهاز صار كثير صغير. خلال ساعتين 25 سايكلز بتكون مخلصه. لانه الليمتنج بوينت هي درجه حراره انها تطلع وتنزل 95 تنزل 55 تبرد بعدين تطلع 72 بعدين تطلع 95. هذا it took time a long time انه الحراره تطلع وتنزل. لكن هلا مع النيو تكنولوجيز ساعتين بكون كل شيء مخلص. شو بنعمل بعدين؟ اللي بنعمله انه بناخذ الدي ان اي بنحطه على جل وبنعمل اناليسيس للرياكشن تبعنا. كمية الستارتنج ماتيريال كثير بسيطة، لكن بالنهاية راح يطلع عندي a lot of DNA والامبليفيكيشن راح يكون specific. السبيسيفيسيتي تعتمد على ايش؟ هل هي بتعتمد على التمبليت؟ هو اكيد يعني بتعتمد على التمبليت شوي. هل هي بتعتمد على البوليمريز ولا السبستريتس ولا البرايمرز؟ البرايمرز تعتمد البرايمرز هذول وين راح يروحوا؟ لازم يروحوا حوالين المنطقة اللي أنا بدي أعمل لها امبليفيكيشن. ممكن يروح منطقة ثانية، ممكن يكون عندي imperfect hybridization. في مجال يكون في عندي imperfect hybridization. ممكن of course. عشان هيك أنا بختار درجة الحرارة المناسبة اللي بتسمح بس للspecific hybridization بين البرايمرز وبين ال DNA template. لأنه في مجال البرايمرز لما يروح على مكان ثاني ويصير
بهذاك المكان الثاني amplification. لو صار عندي non specific amplification. هلا واحد ممكن يحكي لي بس يا دكتور يعني ايش هو هالانزيم العجيب الغريب هذا اللي ممكن انه يستحمل درجه حراره 95 و72؟ انت بتحكي لي الاوبتيمال تمبرتشر لهذا الانزيم 72. شو هالانزيم هذا؟ هذا الانزيم اخذوه من بكتيريا عايشه بالهوت سبرينجز. اخذوها من اليلوستون بارك اللي موجود في امريكا في مونتانا. هذا البارك اللي فيه الجبل اللي عليه وجوه الرؤساء الامريكان. هذا البارك فيه هوت سبرينجز نفس حمامات معين، نفس الشيء. اوكي؟ في حياه بحمامات معين، في حياه، في بكتيريا تستحمل درجه حراره عاليه، تستحمل درجه حراره عاليه. فاخذوا الانزيم من هاي البكتيريا، اسمها لما استخلصوها اسمها ثيرمس اكويتيكس. ثيرمس من حراره، اكويتيكس اكوا باللاتيني، باللغه الاسبانيه، بالفرنسي اكوا يعني واتر. اوكي؟ فالانزيم سموه تاك بوليميريز. فخلص صار معروف التاك بوليميريز هو اللي يستخدم للبي سي ار رياكشن. منيح؟ فهذا هو الانزيم والسبستريت حكينا عنهم واهميه البرايمرز حكينا عنهم. هلا نعمل ديتكشن للامبليفيكيشن تبعنا. لاحظوا انا ما عندي الا سنجل باند. هلا طب احنا بنبدا ب 1 molecule of DNA؟ No, not necessarily. انا لما اخذ الجينوم تبعي انا ما باخذ 1 molecule of genome، 1 molecule of DNA. ما باخذ 1 كروموزوم، 1 chromosomal molecule. No. انا بكون عندي من كميه الدي ان اي thousands، لكن كلهم نفس الشيء، the same type of DNA لكن thousands. ماشي؟ طيب فانا لما اعمل هاي السايكلز راح يطلع عندي كميه كبيره من الدي ان اي، حتطلع كميه ضخمه مهوله. I always say نفس القصه تبعت الحكيم الهندي اللي راح عند الامبراطور، والامبراطور بده يكافئه وحكى له اطلب وتمنى اللي بدك اياه. قال له بدي قمح، قال له اللي بدك اياه بعطيك. قديش بدك؟ قال له شوف بنجيب هاي تبعت الشطرنج. اوكي؟ على اول سكوير بنحط حبه، على السكوير الثاني بنحط حبتين، على السكوير الثالث بنحط 4 حبات، بعدين 8 حبات لحد ما نوصل على سكوير نمبر 64. قال له بس هذا كله اللي انا بدي اياه. اوكي سهله. ما كفت مخازن الهند كلياتها. هذا انا لما وصلوا على سكوير نمبر 50 كانت المخازن مخلصه. الامبليفيكيشن بروسيس از amazing mathematically speaking. amazing. تبدا ب 1 molecule على سايكل 25 راح يكون عندكم millions of DNA molecules صار لهم amplification just starting with 1. فما بالكم احنا بنبدا ب 1000 molecules تقريبا، يعني thousands of molecules. Okay? But amplification process is something. هلا نيجي ايش هي اهميه الانيلينج temperature؟ It's really important لانه هي اللي بتحدد the specificity of the reaction. وين البرايمرز بروحوا وبرتبطوا؟ وين بيعملوا hybridization؟ هذا هو المهم. ممكن نروح على اماكن يصير في non specific amplification؟ يس ممكن يصير في non specific amplification. مثلا هون على درجه حراره واطيه صار في عندي كل هاي الباندز بينت. ارفع درجه حراره شوي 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 بينت عندي هاي الباند. هذه هي الباند اللي انا بدي اياها. طب ليه صار طلعت هدول non specific amplification؟ صار ل different regions لانه استخدام درجه حراره واطيه سمحت للبرايمرز يروحوا على اماكن ثانيه بالجينوم ويعملوا معاها hybridization. اوكي؟ got it؟ اي سؤال؟ before moving on. هلا ال PCR is quite simple. له advantages انه هو sensitive، انه هو rapid، انه هو robust. ممكن we can discover gene families. كيف؟ شايفين هذول؟ هلا بما انه طلع عندي product معناته البرايمرز راحوا على هذا المكان وعملوا non specific amplification او خلينا نحكي عملوا non specific hybridization. So it's possible انه هذا يكون having similar sequence لهذا الجين او لهذا الدي ان فراجمنت. معناته احتمال هذا يكون جين ثاني من نفس الفاميلي
بس في فاريشن بالدي ان اي سيكونس، لكن بالنهايه لما رفعت درجه الحراره صار عندي one specific band one specific DNA molecule عملت له amplification. اوكي؟ فالانيلينج temperature is quite important. اوكي. زائد انها we can use it for disease diagnosis، راح المحاضره الجايه نحكي عن هذا الموضوع شويه. لكن ال disadvantages I have to know something about the primers. انا بدي اعمل amplification لهاي الريجن، لازم اعرف شويه عن السيكونس تبع هاي الريجن اللي انا بدي اعمل لها amplification. هذا واحد. اثنين there is always a possibility of contamination. تذكروا حكيت لكم بالسي اس اي كرايم سين انفستيجيشن، ولو عندي lousy investigators وجمعوا الادله والبلاد وواحد عطس يعني whatever صار عندي contamination، it's really possible ان يصير في contamination من الشخص اللي بيعمل البي سي ار، contamination من بكتيريا موجوده حوالينا whatever. length of DNA amplicon الامبليفايد DNA برضه limited. زائد accuracy is an issue، لو انا استخدمت primers that are not specific ممكن يكون عندي مشكله. زائد انه شغله ثانيه على accuracy انه التاك polymerase نفسه ما فيهوش شيء proof reading mechanism، فهو accurate لكن mistakes happen. زائد انه it is not quantitative. I cannot quantify قديش عندي انا كميه ال starting material اللي انا بديت فيها. ماشي؟ هلا فممكن نستخدم البي سي ار بالفورنزيك ميديسن او ممكن نستخدمه بالديزيز دايجنوستس. مثلا اجاني واحد انا مش عارف هذا عنده انفلونزا، طيب مش احتمال يكون في انفلونزا طيور الافيان فلو؟ مش ممكن يكون في عندنا انفلونزا خنازير ولا وات ايفر؟ طب كيف افرقها بين انفلونزا عاديه وانفلونزا الطيور؟ بي سي ار. بستخدم البرايمرز، باخذ عينه منه بعمل بي سي ار using primers that are specific for the viral DNA. فلما يصير في amplification ما راح يصير في amplification للhuman DNA، حيصير في amplification بس للviral DNA. فلو بين انه عندي product معناته انه this sample is positive for avian flu. لو طلع عندي negative بحكي انه لا عنده فلو عادي وعنده شيء ثاني. اوكي؟ So we can use it for disease diagnosis. ونفس الاكزامبلز اللي اعطيتكم اياهم على الباترنتي تيستينج والكريمنال انفستيجيشن نفسهم انا ممكن احط نفس الصور عند البي سي ار واحكي لكم we can use PCR the same exact way. المحاضرة الجاية نضرب شوي more example. طيب can PCR be quantitative? Definitely it can be quantitative. واحدة من البيسك techniques لل PCR to make it quantitative هي using a chemical known as cyber green. Cyber green هذا is a chemical that binds only to double-stranded DNA. When it binds to double-stranded DNA, it fluoresces. طيب؟ فكل ما كانت كمية الدي ان اي أكثر، كل ما كان عندي كيميكالز أكثر للسايبر جرين باوند مع الدبل ستراندد دي ان اي، معناته إنه أنا عندي سيجنال أقوى. صحيح؟ أعيد مرة ثانية. فبستخدم سايبر جرين. السايبر جرين is a chemical that binds to double-stranded DNA. When it binds to double-stranded DNA, it fluoresces. The more cyber green bound to double-stranded DNA, the stronger the signal. ماشي؟ فأجا عندنا اثنين شكلهم عندهم avian flu. طيب مين في منهم عنده higher viral load؟ مين عنده كمية الفيروس أكثر من الثاني؟ اثنين عملت بي سي ار عادي وطلع إنه اثنين بوزيتيف، بس مين عنده viral load أعلى؟ باخذ السامبلز وبعمل amplification using cyber green. والجهاز هو بي سي ار عادي بس فيه ديتكتور للفلوريسنس. هلا والديتكتور هذا it can detect the signal at a certain strength. وبتبين على cycles later on، يعني بصير عندي amplification cycle 1 و 2 و 3 و 4 و 5 لكن لسه الديتكتور مش عماله بيعمل detection.
لحد ما نوصل على سايكل خلينا نحكي 20. In that cycle صار عندي detection. اوكي. فمثلا عندي هون خلينا نحكي two samples, the green وال pink. هون عندي threshold. الحد اللي الديتكتور بيقدر يعمل فيه detection للسيجنال. بينت السيجنال لهذا السامبل على سايكل 22 24 whatever. وطلعت تطلع السيجنال. لاحظوا ان الفلوريسنس عماله بزيد، ليش؟ لانه كميه الدي ان اي عمالها بتزيد. اوكي؟ وكميه السايبر جرين اللي يباوند مع الدوره السريه الدي ان اي عمالها بتزيد، فالسيجنال عمالها بتزيد. طيب الديتكشن بدأت على سايكل 24 خلينا نحكي. والسامبل الاخير الديتكشن بين على سايكل 28. وبدأ يصير في عندي stronger signal with continuous cycles. مين عنده برأيكم starting material أكثر؟ Green or pink؟ The green. لأنه بدل ما بدينا إحنا مثلا بدينا بواحد على 1000 والثاني على 100. هذا فيه 1000 viral particles. How much starting material we have? Okay, by doing this quantitative PCR. Got it? أي سؤال؟ دكتور نعم. مش فاهم يعني اللي بصير الديتكشن اول هو الكميه الاكبر. هو الاستراكشر ماتيريال تبعته اكثر. مش المفروض انه يطول اكثر اذا كان كميته اكبر راح يطول اكثر عبال ما يوصل الدور اللي هو 24 مثلا؟ اوكي. هلا انت عندك تو سامبلز، الستارتنج ماتيريال عندك 1000 مولكيولز والثاني عندك 100 مولكيولز. هذا خلينا نحكي انه الجهاز بيعمل ديتكشن على لما يكون النمبر اوف مولكيولز 20000. هذا ال1000 مع السايكل اللي بعديها راح يكون 2000. هذا 200 اوكي اند سو هذا 400 هذا صار 4000 اند سو فهذا راح يوصل على 20000 molecules earlier than the one with the starting material 100 molecules. كويس؟ اوكي هذا quantitative PCR. نعم. بعرف مين عنده viral load اكثر، مين فيه كميه دي ان اي اكثر، مين المصاب مين more severe than the other. ماشي؟ هذه هي البوينت. ماشي. أنا بديت من نص المحاضرة بي سي ار وهذا السيكونسينج. التكنيك الثاني هو السيكونسينج. شو هو السيكونسينج؟ Knowing the sequence of nucleotides in a DNA molecule. فلو جيت حكيت لك what is the sequence of this DNA راح تقول لي A, G, C, T, A, T, G, G, whatever. ماشي؟ وين جبت أنت الريدنج صحيح؟ At the 5' end, always remember, you start reading at the 5' end. ولو حطيت لك DNA sequence ومش عارف وين هي ال 5 وال 3 على طول اللي موجود على الشمال هو ال 5' end هو بداية ال reading of a DNA. طب إذا أنا عرفت السيكونس تبع DNA how is it useful? Well, يعني several things. هذول شوية examples. We can identify genes. We can know their localization. يعني مثلا بعرف انه هذا الجين موجود على كروموسوم نمبر 5. طب موجود باللونج ارم ولا بالشورت ارم؟ لا موجود باللونج ارم. طب وين موجود؟ قريب على السنترومير نص الكروموسوم ولا قريب على التيلومير عند نهايه الكروموسوم؟ لا والله موجود بالنص. طب وين بالضبط؟ موجود بين هذا الجين وهذا الجين. طب وين بالضبط؟ بتقول لي على النوكليوتايد نمبر whatever you specify. ماشي؟ So as well, you can identify proteins and their function. You can predict their function. لأنك إذا عرفت ال DNA sequence تبع جين معين, you can translate it to amino acid sequence. زي ما حنشوف في آخر محاضرة. If you translate it to amino acid sequence, بتحكي بما إنه عنده هذا sequence of amino acids, معناته بعرف إنه هو a nuclear protein. بعرف إنه هو a DNA binding protein. بعرف انه الفانكشن تبعه انه it binds to this protein or that protein and so on. So you can predict the function of the protein based on the amino acid sequence. You can know the amino acid sequence by knowing the DNA sequence. نعم. ممكن ليش بدك تستخدمها؟ سؤال ممكن استخدم النيوكليس على الستراند الاصليه ممكن بس ليش بدك تستخدمها؟ شو بتفرق عند البوليميريز؟
ده polymerase ها مين هو؟ مين هو؟ عندك دي ان اي، اوكي عندك دي ان اي، الجينوم كلياته، بس البرايمرز سبيسيفيك لريجن معينه. عندك كميه كبيره من البرايمرز راح they will bind to this specific region. The binding is so amazingly fast, by the way. Okay, it binds to هذول regions specifically and very quickly. والpolymerase أول ما يشوف البرايمرز بيعمل synthesis. That's it. So the process is really it's faster than what you can imagine. ماشي كله البايندينج والهيبريدايزيشن والبوليمرايزيشن كلها faster. هلا you can as well identify genetic variations among individuals and populations. أعطيكم مثال. 2001 I was sitting in the lab. أجاني إيميل إنه في بيبر عملوها على genetics of Palestinian people وهاي دراسة عملت ضجة والجويش ساينتست اعترضوا وسحبوا الدراسة. أنا بشكك بكل شيء بسمعه. إيش اسم الجورنال كذا كذا. دورت على النت مش موجودة على النت. المكتبة تحت انزلت على طول تحت طلعت الجورنال فتحتها ولا بالفعل في دراسة تحكي على genetic study analysis للفلسطيني people وإنه محطوط عليه بالختم الأحمر retracted يعني مسحوبة. يعني كأنها مش موجودة مطبوعة بس كأنها مش موجودة. You cannot refer to this study anymore. It doesn't exist. الستادي حلوة عملوا مقارنة بين الفلسطينيين مع شعوب ثانية بالعالم كله. مع العرب مع سكان استراليا الاصليين مع امريكا الجنوبيه and so on. لقوا في يعني findings متعدده وحلوه من ضمنها طبعا في علاقه كثير قويه بين الفلسطينيين مع الشعوب المنطقه مع الاردنيين واهل سوريا ولبنان ومصر وكذا. طبيعي جدا كل ما المسافه كبرت كل ما الريليشن شيب قل. في ريليشن شيب قويه بين الفلسطينيين واهل كريت على سبيل المثال historically it makes sense. لكن اللي ازعج بعض الساينتست انه وجدوا انه في علاقه قويه بين الفلسطينيين مع اليهود فانزعجوا منها بس مش يمكن انزعجوا منها كثير. لكن المشكله انه الساينتست اللي كتبوا هاي الارتيكل هم اسبان دخلوا شويه بالسياسه خبصوا شوي يعني حكوا اشياء مش لازم انه يحكوها ساينتفكلي حكوا يعني اشياء ازعجت اليهود understandably فانسحبت الدراسة عشان اللانجوج مش عشان الساينس. بنفس الايشو اتوقع كان في دراسة ثانية على again genetic interrelationship between Jordanian population Jordanians مع الشعوب الثانية ونفس الفايندينجز اللي هو انه مع الشعوب اللي حواليهم في علاقة قوية كل ما المسافة زادت كل ما العلاقة صارت أقل. لكن two findings كانوا حلوين really interesting انه وجدوا انه في minority اقليه موجوده بشمال اسبانيا عايشين بغابات مش عارف ايش في علاقه كثير قويه بالدي ان اي بين الاردنيين مع هذول الاقليه. really interesting. مين هذول الناس بتعرفش بس يعني you can do more studies. الشغله الثانيه الحلوه كمان انه في كمان هلا بريطانيا هيك اليونايتد كينجدوم هيك اسكتلندا فوق اسكتلندا في جزيرة بالجزيرة عايشين برضه ماينورتي في ريليشن شيب جينيتك ريليشن شيب ما بين هذول الناس مع الأردنيين. again quite amazing لأنه هون أنت بتقدر إنك أنت ممكن إنك تعرف حركة الشعوب migration of populations the origins of populations based on how they are related to each other genetically. ممكن تدرس prediction of disease susceptibility again based on the DNA sequence. ممكن تحكي لواحد be careful انت يمكن بعد 20 سنه يصير عندك هذا المرض. كيف عرفت؟ لانه عندك هذا الميوتيشن او عندك هذا polymorphism فهذا related او associated مع disease معين. اوكي؟ and so on. هلا ممكن كمان تدرس evolution of organisms again by comparing DNA to DNA. historically بدوا السيكونسينج باليوكاريوتس بالفيروسز والبروكاريوتس والبكتيريا
الفيروس، بعدين بروكاريوس، بعدين الميتوكوندريا، بعدين راحوا لليست الخميره، بعدين راحوا لسي اليجنز اللي هي الدوده. بيعملوا عليها ستديز كثير انترستنج. كليه الزراعه في عندهم من هاي سي اليجنز. وبعدين عملوا كمان الهيومن جينوم بروجكت. هيومن جينوم بروجكت بدوه 1990، خلصوه بال 2005. اخذتهم 15 سنه عشان يعملوا سيكونسينج ل5 اشخاص ويعملوا داتابيس. تخيلوا 15 سنه كلفهم 3 بليون دولار، تقريبا 7 دول اشتركوا فيها. حاليا you can sequence a human genome لشخص مش 15 سنه less than a day and it costs $500. التكنولوجيا اللي عماله بتصير شيء خيالي. السرعه اللي عماله تتطور فيها التكنولوجيا. راح احكي عن التكنيك اللي هو يستخدم بس على استحياء. هلا الفقراء هم اللي زينا هم اللي بيعملوا هذا التكنيك. لكن هلا صار يعني حتى عندنا هلا الاجهزه الجديده موجود في السيل ثيرابي سنتر اللي بالجامعه، عندهم جهاز بيعمل سيكونسينج بسرعه بكون مخلص. طيب هذول طبعا مش حفظ يعني انترتينمنت. طب السيكونسينج تكنيك القديم if you understand the concept that will be great. هلا هذا هو الديوكسي رايبونوكليكايد، هذا هو السبستريت اللي يستخدم للدي ان اي سينثيسيس. عارفين عندي هذه ما عنديش هيدروكسيل جروب رايت هير، بس هون على كاربون نمبر 3 في عندي هيدروكسيل جروب. لما بدي اعمل انا elongation للدي ان اي I add a nucleotide to this group right here. صح؟ اوكي منيح. The substrate that is used in DNA sequencing is known as dideoxyribonucleotide. اللي هو عندي deoxy group right here and we have another deoxy group right here. طب ايش يعني انه انا عندي deoxy group here؟ هل هذه will it allow DNA synthesis replication؟ No. لأنه لما يجي النوكليوتايد if I want to add it to this group I wouldn't be able to لأنه ما عندي hydroxyl group. معناته راح يصير في عندي termination that reaction right here using this substrate. Got it? Okay. طب احنا ايش بدنا عشان نعمل DNA sequencing؟ Okay. كل اللي بدنا اياه is the following. ركز معي مش على هاي الاسطوانة. ركز معي كثير. بدنا التمبليت الدي ان اي تمبليت اللي انا بدي اعرف ايش السيكونس تبعي. هي واحد. اثنين بدي دي ان اي بوليميريز عشان يعمل دي ان اي سينثيسيس. ثلاثة بدي برايمر لانه دي ان اي بوليميريز cannot start DNA synthesis without a primer. البرايمر اللي انا بستخدمه بكون labeled with radioactivity. اوكي فراح يطلع لي سيجنال. أربعة بدي substrates. السبستريتس هم deoxy A, deoxy G, deoxy C and deoxy T. الفور substrates. حلو. وخامس شغلة أنا بدي إياها بدي داي ديوكسي. فبكون عندي 4 reactions. الفور reactions فيهم نفس الشيء. template, primer, polymerase, substrates. زائد هذا الرياكشن الأول بحط فيه داي ديوكسي A. الثاني داي ديوكسي جي، الثالث داي ديوكسي سي، والرابع داي ديوكسي تي. اوكي؟ كل واحد فيهم داي ديوكسي مختلف عن الثاني. Remember انا لما اعمل السيكونسينج او اعمل هذه الرياكشنز I'm not using one molecule of DNA. I'm using thousands of molecules of the same DNA. Remember this point. هلا خلينا نحكي انه الرياكشن انا تبعي فيه 1000 molecules of that DNA اللي انا بدي اعرف السيكونس تبعته واحط الكومبوننتس اللي حكيت عنها. خلينا نحكي انه الرياكشن تبعي حطيت داي ديوكسي جي وفي كمان ديوكسي جي. لما يجي البوليميريز ويعمل DNA synthesis when it sees a C عنده two options. إما إنه يحط deoxy G
او ممكن انه يحط داي ديوكسي جي. ماشي؟ It's a matter of probability always. معاي؟ إذا ال DNA polymerase يا إما يحط ديوكسي جي أو يحط داي ديوكسي جي. لو حط ديوكسي جي شو حيصير له رياكشن؟ رح يكمل. لو حط داي ديوكسي جي شو حيصير الرياكشن؟ ستوب. ماشي. فأنا عندي 1000 molecules. عملت لهم بدأت أعمل لهم synthesis. عندي سي 100 منهم وقفوا لانه صار حطينا داي ديوكسي جي و900 راح يكملوا. يبقى عندي 100 molecules 100 DNA fragments وقفوا على اول سي او حطينا جي. مش البوليمريز بدا يعمل سنتسز وصل على سي ثانيه. اجين عنده خيارين، يا اما يحط ديوكسي جي او يحط داي ديوكسي جي. لو حط ديوكسي جي راح يكمل، لو حط داي ديوكسي سي راح يوقف. حط ل 100 داي ديوكسي جي وقف. يبقى عندي انا 100 فراجمنتس وقفوا على اول جي وعندي 100 فراجمنتس وقفوا على ثاني جي والبقيه كملوا. وصلنا على ثالث سي حطينا داي ديوكسي جي وقف 100 وقف. يبقى عندي 100 والبقيه 700 راح يكملوا السنتسيس and so on. يبقى راح تطلع عندي different fragments of different length. معاي؟ والله ما يكون صح مو مصحصحين بالمرة. فأنا عندي 4 reactions. هذا الرياكشن كلهم فيهم نفس الشيء، لكن هذا الرياكشن حطيت داي ديوكسي A، هون داي ديوكسي T، هون داي ديوكسي C، هون داي ديوكسي G and so on. هذا راح يوقف الداي ديوكسي A. أول T حط داي ديوكسي A وقف الرياكشن، لكن البقيه راح يكملوا. لما يكون عندي كمان تي في منهم راح يوقفوا على داي ديوكسي A وفي منهم راح يكملوا and so on. لاحظوا ان هذا وقف السنتسس تبعته على اول وحده. لاحظوا هذا الرياكشن هذا يعني داي ديوكسي تي وقف الرياكشن لما كان عندي 2 نيوكليوتايدز اللي هم الاي والتي. وهذا الرياكشن وقف لما كان عندي 3 nucleotides A, T, G. كويس؟ They differ by how much? By 1 nucleotide. بس الفرق بيناتهم 1 nucleotide. بستخدم gel, a special gel, and I separate the DNA fragments from each other. ولاحظوا انه كلهم راح يطلعوا لي سيجنال. السيجنال طالع من البرايمر. فعندي سيجنال هاي الباند بينت. هذه اصغر باند اللي هي هاي وقفت على اي رياكشن؟ الرياكشن اللي فيه داي ديوكسي A. اذا بعرف انه اول نيوكليوتايد هي A. هذه الثانيه بينت وين؟ الرياكشن اللي فيه داي ديوكسي T، فبعرف انه ثاني بيز is a T. هي الثالثة هي رياكشن جي، بعرف انه ثالث وحدة هي جي and so on. بمشي هيك تي سي اي جي تي and so on. بمشي من تحت لفوق. انا عمالي I'm walking 5 prime end to the 3 prime end and they differ by 1 nucleotide only. لكن I can do that. So that's what I do. هاي الفكرة. That's how I read من ال 5 prime end لل 3 prime. نعم. كيف ايش؟ It's a matter of probability. احتمالات. رحيل البوليمريز عنده ديوكسي جي وعنده داي ديوكسي جي وعلى التمبليت في سي، فممكن يختار randomly. ممكن يختار الداي ديوكسي جي رياكشن 1، ممكن يختار ديوكسي جي الرياكشن راح يكمل. اذا ديوكسي عادي راح يكمل. في فراجمنتس راح توقف على اول سي او اول جي في الانرجي، لكن في دي ان فراجمنتس من ال1000 اللي انا حطيتهم برياكشن راح يكملوا، فال900 راح يكملوا. على الثاني جي في منهم راح يوقفوا،
في منهم راح يكملوا. فانا عندي فراجمنت وقفت على اول جين، عندي فراجمنتس وقفت على ثاني جين. اوكي؟ ونفس الشيء مو الاي نفس الشيء للاي ونفس الشيء للتي ونفس الشيء للسي، لكن في اختلاف. لو انا عندي جي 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 السيكونس تبعتي جي جي جي، فممكن توقف على اول جي او ثاني جي او ثالث جي، فراح تبين الباند مثلا زي هذه جي جي جي. اوكي؟ they differ by one base only. كويس؟ هلا أنا I expect my sample to have a band here لما إنه تبين عندي دايديوكسي A، لكن الباند بينت عندي دايديوكسي T. What does it mean? Mutation؟ صح؟ Mutation. ال A تغيرت لل T. Sickle cell anemia is an excellent example. بنغير one base للثاني، فبدل ما تبين عندي النورمال اللي تبين عندي ال A بينت عندي ال T، فعرفت إنه عندي ميوتيشن. طيب عندي بان بينت عندي ال A وعندي at the same level البان بينت عندي ال T. ادينا في الرسم ايش؟ انه عمل ايرور. اوكي؟ ايش كمان؟ بالضبط بالضبط هيتروزايتس من الام ومن الاب. مش انه البوليميريز تعمل غلط، لانه البروبابيلتي انه يعمل غلط صح انه هو ما عندوش بري بريدنج ميكانيزم تاك بوليميريز، لكن برضه يعني it's highly accurate. Remember انه احنا عندنا two chromosomes, two copies of every DNA. واحد من الام وواحد من الاب. The similarity between in the DNA sequence between the two is really high, 99.99%. لكن عندي variation, individual variations. ممكن على نفس البوزيشن الاب عنده A الام عندها G. فلما يجي البوليميريز and it's reading both DNA strands, T T A G G C C، بعدين اجى هون قرأ A same location بالجين او الدي ان اللي اخذه من الام قرأ T، فراح تبين عندي DNA fragments of the same length، واحدة عند ال A وواحدة عند ال T، لأنه الشخص هو heterozygous. هلا حكاية إنه نستخدم radioactivity is really hazardous. Radioactivity is dangerous. زائد it's really time consuming. فحكوا طب ليش أنا أستخدم radioactivity؟ ليش ما أستخدم fluorescent substrates؟ إنه dideoxynucleotides dideoxy A و G و C و T كل واحد منهم يطلع لي fluorescence at a certain wavelength. فبخلي ال T يطلع لي لون أحمر، ال A يطلع لي لون أزرق، ال C يطلع لي لون أخضر. وليش أنا أعملها مانيولي؟ أنا كنت يعني أمسك الإكس راي فيلمز وأمشي بان A G C T بالمسطرة. Time consuming. It took hours. طب ليش ما نخلي الكمبيوتر يعمل الشغل؟ فعملوها إنه يس الكمبيوتر what it does إنه عندي detector it reads the fluorescence that is coming out of the bands. فالديتكتور لما مربوط مع الكمبيوتر it's reading the signal that is coming out. مش بس هيك، هون في four different reactions I'm putting a reaction per lane. لا أنا ممكن أحطهم الأربعة مع بعض، لأنه بالنهاية each band راح تعطيني signal مختلفة لون مختلف. فالديتكتور راح يمشي هيك 1 2 3 4 reading different wavelengths. قبل ما اخلص بس كاكزامبل، هلا ايش بطلع لي هون؟ بطلع لي بيكس زي الكروماتوجراف. كل بيك هي عباره عن بيس. اوكي؟ طيب على فرض انه انا بتوقع تطلع بيك مثلا عندي بيك سي، بيك تي، بيك اي and so on. كل واحده different color. اوكي؟ على فرض انه انا بتوقع تطلع عندي peak representing A لكن طلع peak representing G. شو يعني؟ معناته انه في mutation. Mutation on both chromosomes, on both DNA molecules coming from father and mother. طيب لو انا عندي heterozygosity
تطلع عندي باند وباند معاها، واحدة بتطلع سيجنال لون والثانية بتطلع سيجنال لون ثاني مختلف at the same time. فالديتكتور can detect إنه في عندي لونين coming out of one band، فراح تطلع لي an overlapping peak. هذا معناته إنه عندي أنا two fragments of the same length، واحدة تطلع لي لون for an A والثانية بتطلع لي لون إنها C or D or whatever، فبعرف إنه الشخص is a heterozygous. Okay.